السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم سيمبل سوليوشن. دونك توجور غنبقاو في الحلقات ديال الاكسل وغنحاولوا نسميهم هاد الحلقات هادو بغيت نتعلم الاكسل. دونك هاد الدروس هذا موجهه للناس اللي مبتدئين في الاكسل او للناس عمرهم خدموا في الاكسل. يعني حنا غنحاولوا نشرحوا لهم الاكسل دو كوا ساجي ونبسطوا ليهم باش يوليو يتعاملوا مع الاكسل بكل طلاقه. دونك اليوم غنحاولوا نفهموا واحد القضيه بانه الاكسل او الكلاسور سون تري انتيليجون، كيفهم يعني اي حاجه طابيتها في الباف نيميريك او الباف الفابيتيك. دونك الا كتبت لي لي لتر بالفرنسي والبلونجلي كي اون فوا جو طاب اونتري كي حاول ياخذ هذاك لاكاز، ولكن كيكون جوستيفي ا غوش. ولا كتبنا ليه دي شيفر توجور كي جوستيفي كياخذ بيان سور هذاك لاكاز وكي جوستيفي ا دوات. دونك يعني الاكسل كيعرف يفرق ما بين تو سكي لتر او دي شيفر. دونك اليوم غادي نفهموا كيفاش نتعاملوا مع الفيشي ديكسل. دونك كما قلت هنا حاولنا نكتبوا باغ اكزومبل دات. دونك جو طاب اونتري كما كتشوفوا بانها دات بانها مشات اغوش. نحاول نكتبوا مثلا ان شيفر اللي هو مثلا 10000 10000 فوالا. جو طاب اونتري غادي يمشي باردون هنايا كيعطيني هاد لو سامبول هذا سكيل في بانه هاد لاكاز هادي بان صغيره على لو كونتوني. دونك هنايا باش ما نزربوش غنحاول هادي من بعد غادي نشرحوها شنو هي. دونك فوالا. دونك كيما كتبنا 10000 دونك كيمشي كياخذها ادغوات. دونك هنايا نحاولوا عاوتاني نكتبوا مثلا باغ اكزومبل تكست. جو طاب اونتري تكست جو طاب اونتري كيمشي ا غوش. نكتبوا عاوتاني ان شيفر جو طاب اونتري ا دغوات. دونك هاد القضيه هادي باش نفهموها بانه الفيشي ديكسل كيعرف يفرق ما بين تو سكي تكست و تو سكي دي شيفر. دونك غادي نرجعوا لهنايا. دونك اون سوبريم هادشي طف هادي. غنحاولوا مثلا هاد الدات غنكتبوا واحد ان تكست اللي هو شويه طويل. نكتبوا دات دو نيسانس de nos enfants, par exemple. Ok, pardon, faute de frappe. Nos enfants. Alors je tape entrée. Donc le texte هذا كما شفنا خدا لينا plusieurs cases. خدا لينا la case A1 B1 C1 D1. دونك بالنسبه لينا حنا فيزوالمون يعني بانه كيبان لينا بحال كتبنا في الفيشي دو وورد يعني في فيزوالمون، ولكن في لا رياليتي يا ان ديفيرونس ما بين فيشي دو وورد وفيشي ديكسل. دونك الا حطينا او سيليكسيونا هاد البي 1 دونك غيبان لنا لا كاز دو فونكسيون خاويه فيد. سي 1 فيد دي 1 فيد. سا فو دير كوا A1 هو اللي فيها لو تكست ديالنا. سا فو دو كوا بان هاد بي 1 يمكننا نكتبوا فيها تيست. داكوغ. سي 1 يمكن نكتبوا فيها كور مثلا. دي 1 نقدروا نكتبوا فيها بيلون باغ اكزومبل. دونك فوالا يعني غيبان لينا فيزوالمون بانه بقات عندنا دات دو ان في لا كاز A1 في كاز B1 تيست في كاز C1 كور في لا كاز D1 بيلون. دونك هنايا حنا غنتسائلوا دونك لو تكست اللي كتبناه au départ اللي هو date naissance de nos enfants واش il a été disparu ou quoi.
دونك نورمالمون فيزيوالمون هذا هو اللي كيبان لينا، ولكن الا جينا حطينا الكالسور هنا اون طاب دوبل كليك غياخد لا فورم، هاد لا كاس غتاخد لا فورم ديال لو تكست ديالنا. ça veut dire quoi؟ بان لو تكست a été masqué ماشي disparu مي ماسكي. علاش؟ حيت هو في لا رياليتي ما كانش مكتوب في هاد لي كاز كاملين، كان مكتوب في لا كاز اللي هي لي كوردوني ديالها A1. دونك هذا هو لا ديفيرونس انتر الوورد اي ليكسل. دونك الوورد يعني تو سكي اللي كنشوفوه فيزيالمون هو كيكون في لا رياليتي في سور لو فيشي، مي في ليكسل كنخدمو بلي كاز. دونك هنايا غنحاولو نسوبريميو هادو ونحاولو نرجعو هاد لا كاز نرجعوها ليطا ديالها انيسيال. دونك فوالا يعني هادي هي ليطا انيسيال اللي شفناها او ديبار. يعني هاد بي ان خاويه، سي ان خاويه، دي ان خاويه، و ا ان هي اللي فيها لو تكست ديالنا. حنا بغينا هاد لو تكست هذا ياخد لنا كاع هاد لي كاز هادو، يعني اون سيليكسيوني هاد لي 4 كاز وغنمشيو هاد ميرج اند سنتر اللي هي غتلقاو فونسي هي فيزيوني اون طاب سوغ ال. دونك كيعطينا هاد لي 4 كاز كيعطيهم لينا اون سول كاز. يعني ميمكنش نكتبو في بي ان ولا في سي ان ولا في دي ان، اين فوا نكتبو فيها غيتبدل لينا غيتموديفي لينا هاد لو تكست ديالنا. دونك الا بغينا نرجعو ليطا انيسيال كنحيدو لا سيليكسيون ديالها كترجع لينا ليطا انيسيال اللي شفناها او ديبار الشرح ديالنا. دونك كما قلنا اون سيليكسيون هاد اللي 4 كنمشيو للمارش سنتر اللي هي فيزيوني، راه هو افيشي كيتبين لك اشنو غيوقع. دونك كنرجعو ليها فوالا اونطري كتعطينا بان هاد دات نيسون دو نو زونفون كتاخد لينا هاد لي 4 كاز اللي لي كوردوني ديالهم A1 B1 C1 D1. دونك اون كلير. بالنسبه لي شيفر الا بغينا نكتبوا لي شيفر نكتبوهم بالعمله. يعني باغ اكزومبل اول حاجه قبل من هذا الشيء الا يكتبناها بطريقه كن بلا فراب غنشوفوا لا ديفيرونس ديالها، ولا كتبناها بطريقه اللي هي اوتوماتيك غنشوفوا لا ديفيرونس ديالها وشنو الفرق ما بيناتهم. كما قلنا او ديبار قلنا بانه الكلاسور او لو فيشي اكسل الا كان شي حاجه لتر كيحاول جوستيفيها ا غوش، ولا كان شي حاجه باللتر بالشيفر باردون جوستيفيها ا دروات. دونك حنا نحاولوا نكتبوا 10000 باردون نكتبوا 10 اسباس تريبل زيرو فيرغول دوبل زيرو داكوغ اسباس ام دي هي العمله المغربيه. اونطري هذا شويه كبير، نحاولوا هاد لاكاز ا1 كبروها باش يبان لينا. دونك شفتو هنا بانه خداها في الكوتي اغوش، يعني اعتبرها كتكست. علاش؟ حيت درنا ان بتي ميلونج ما بين باف نيميريك و باف الفابيتيك، يعني كتبنا هاد الام دي كتبناها مانيوال. دونك غنشوفوا لا ديفيرونس الا كتبنا 10000 واحد جوج ثلاثة دونك مشينا سيليكسيونيها ومشينا عملنا هاد المور فورما اكونتين، مشينا هنا سيمبل نقلبوا على العمله ديالنا المغربيه هي ام ا دي اون سيليكسيون. بالنسبه للديسيمال شوف شحال بغينا 3 ولا 1 ولا 2 داكوغ ونديرو اوكي. دونك غادي يعطيه لينا ا دغوات. علاش؟ حيت ما استعملناش الباف الفابيتيك، يعني هادشي كله استعملنا بالباف نيميريك. اون سيليكسيون هادي يمكن لينا هاد لي زيرو ديسيمال ولا الفيرغول يمكننا نزيدوهم اولا نقصوهم سون لو بوزوان ديالنا. دونك فوالا كنتمنى بانه
هاد اللوسون يكون جاوب على الاسئله ديالكم. وان شاء الله ان شاء الله بانه الحصه الثانيه اللي من بعد هذا الفيديو هذا غادي يكون ميلونج ما بين تو سكي لتر وما بين لي شيفر، باش نشوفوا كيفاش نصاوبوا ان طابلو اللي هو اللي يعاوننا باش نصاوبوا باش نصاوبوا لي فاكتور ديالنا. هادشي من بعد، ولكن اول حاجه كنقول لكم دابا هي تحاولوا تبارطاجيو لو ماكسيموم من هذا الفيديو هذا باش تعاونونا بيان سور، وتعاونوا فوزامي اللي كان عندهم دي بروبليم في النيفو ديال ليكسل، والناس اللي باغيين يتعلموا ليكسل. ومرحبا بكم كاملين سور لا شين ديالكم اللي هي سيمبل سوليوشن.